مساء الخير، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي تكون ان شاء الله تلبيه العديد ديال الاخوان والاخوات. غادي نعاود ندير لكم جوله في الشقه النموذجيه في مشروع سان سكوير الماز. نتمنى ان شاء الله تستافدوا منكم بزاف اللي عجبتهم الشقه والمشروع. واليوم ان شاء الله غادي نخليكم كذلك مع الخبيره باش هكا تزيدوا تعرفوا المعلومات اللي سولتوني عليها بزاف، واكيد المعلومات الشخصيه غادي نخليها لكم في اول تعليق وفي صندوق الوصف. اذا كنتم مهتمين كنقول لكم مرحبا بكم. واليوم كما قلت لكم هذا تلبيه ديال العديد ديال الاخوان اللي طلبوا مني انني نزيد ندير لكم الجوله في الشقه الاكثر من رائعه، صلاه على النبي كبيره ويعني ومصلوحه على حقها وطريقه. غادي نخليكم مع الفيديو كما قلت لكم، غادي نخليكم مع الخبيره باش تزيدوا تكتشفوا اكثر فاكثر. كنتمنى لكم ان شاء الله فرجه ممتعه. مرحبا بكم عندنا في البروجي الماس سان سكوير. دابا في لابارتمون تيموان اللي هي في ليتاج، والمساحه ديالها 157 متر كاري. هاد لابارتمون فيها 3 شامبر. دونك بالنسبه لا فينيسيون سي اون فينيسيون بروميير شوا. كاين لو ماربر volubilis في لو سول. Et puis في la peinture كاين الصباغه ديال الخيال في لي صالون. Et puis on a une cheminée qui est fonctionnelle. موجود في الدار البيضاء. دونك لا ريزيدونس ديالنا جات في كارتيer الماس. Alors la cheminée bien sûr elle est fonctionnelle, كتجي habillée en bois. هاد le bois c'est du chêne, c'est du premier choix اللي كيجي في tout l'appartement, fait les portes, les placards. في la cheminée كيجي un port TV et IPTV. كيجيو دو بور في لو صالون على حسب كل واحد فين بغى يوجه لا تيلي ديالو. دونك تيجي واحد هنا اي واحد في لا شوميني. هذا هو لو صالون، il est très spacieux. Et juste à côté, il y a un coin salle à manger. اللي يقدر الواحد يدير فيه حتى ان سيجور، ان بتي سيجور، مي لارشيتيكت ديالنا اقترح اننا نديرو اون سال ا مونجي. دونك كيما سبق لي قلت هاد لابارتمون فيها 157 متر كاري، 3 شامبر كيجيو فيها 3 شامبر. من لو صالون عندنا لاكسي لا تيراس، une terrasse communicative كنا نخرجوا ليها من لو صالون، من لا كويزين et من لي 3 chambres. دونك كما كتشوفوا لا تيراس elle est très spacieuse. تقدر تجي فيها une salle à manger، جلسه ولا بجوج، علاش لا. كما كتشوفوا هنايا كاينه une salle à manger، الجلسه الاولى والجلسه الثانيه. دونك لا تيراس elle est vraiment très spacieuse، فين يقدر الواحد يدير اكثر من جلسه واحده. دونك هنا عندنا لا كويزين، لاكسي ديال لا تيراس. دونك كيما كتشوفوا لا كويزين كتجي بان تريو اللي هو لا بلاك، لا هوت et un four électrique. Et bien sûr les placards. Ou fait la construction de la cuisine, on a pris en considération l'emplacement de la machine à laver et la vaisselle et
الثلاجة. فوق الثلاجة تيجي عندنا l'installation ديال لا فيبر اوبتيك اللي هي ديزا. دونك هنا عندنا l'installation ديال اورانج. دونك il suffit الواحد يشري الروتور ديالو puisque l'installation ديزا. دونك هذه هي الدخله ديال لا كويزين. كما سبق لي قلت لا كويزين كتجي équipée بان تريو اللي هو لو فور électrique, la plaque et la haute. Et puis كاين déjà l'emplacement ديال la vaisselle, la machine à laver et micro-ondes اللي كيجي فوق le four. Donc la terrasse elle est communicative. اللي نخرج من لا كويزين لا تيراس. هنايا جات اون سال ا مونجي مزيانه قريبه لا كويزين. Puis juste devant la cuisine, on a un rangement qui est très spacieux, un premier rangement. كيف ما كتشوفوا le bois اللي هو chêne جا في الدار كامله. Et puis le miroir. Et هنا عندنا لا تكنيك ديال لا دوموتيك اللي كتحكم في الدار كامله. هنا خصنا ان مود باس. الوغ كيمكن لك تحكم في الدار كامله اون فوا دير الويفي. يمكن لك تحكم في الضواو في لا كليم وانت حتى وانت ماشي في دارك يمكن لك تتحكم في الدار. دونك كما كتشوفوا معنا الا بغيت باغ اكزومبل نطفي الضو ديال لو صالون يسوفي انني نكليكي على هاد لو بوطون والضو كيطفى وكيتشعل. نفس الشيء لي فولي رولون لي ريدو الكتريك حتى هما يمكن لي نطلعهم ولا نهبطهم غير من هاد لا دوموتيك. وحتى من التليفون اون فوا كتكونيكتي التليفون ديالك مع لا دوموتيك يمكن لك تحكم فيها بكل راحه. وحتى الا كنتي خارج الدار يمكن لك تشعل لي لوميير ولا تطفيهم قبل ما تدخل الدار ولا تشعل لا كليماتيزاسيون حتى هي قبل ما تدخل الدار. دونك كما سبق لي قلت كاينه اون كليماتيزاسيون باردون سونتراليزي اللي هي بيان سور يمكن ليها تكون يا اما بارده ولا سخونه. وشاك شامبر الي انديبوندونت اللي كايني انه باغ اكزومبل بغيتي الصالون يبقى بارد ولكن لي شامبر يكونوا سخان يمكن لك تخلي لا كليم في لو صالون بارده والبيت يكون سخون. وهادشي كامل يمكن لك تحكم فيه بالتليفون ديالك بطبيعه الحال بفضل لا تكنيك ديال الدوموتيك. دونك كما قلت هاد لابارتمون كتجيب 3 شامبر المساحه ديالها 157 متر كاري. هادي سي لا بروميير شامبر اللي تقدر تكون اون شامبر بور لي انفيتي ولا بور لي انفون. دونك لا فينيسيون كتجي ماربر في لو سول. لا كوموند ديال لا كليم ان بور تي في. اي سبارا في لي شامبر كتجي سبارا سامبل مات بيان سور كيبقى احسن اختيار بالنسبه لي شامبر. Donc les chambres elles sont vraiment très spacieuses. Et puis on a un placard encastré. طبيعة الحال بالعود. وهاد لا شامبر حتى هي كتخرج في لا تيراس كيف ما كتشوفوا.
بطبيعة الحال لي غيدو إلكتريك. دونك هنا كيجي عندنا une salle de bain. Une salle de bain avec une douche italienne, la séparation en verre. الشخام في الأرض et le carrelage. Et bien sûr كتجي مع الفاسك et le meuble du vasque, le miroir et بطبيعة الحال الWC. Alors là, on a la deuxième chambre. Là, à la maison témoin, on a une chambre d'enfant. Donc, la première chambre, كتجي بسبارة simple. Marbre, le sol, bien sûr. Et la climatisation centralisée. Le placard en bois encastré. Et حتى هي كتخرج في la terrasse. Donc la terrasse elle est communicative, c'est-à-dire كاع les pièces اللي كاينين في الدار تيخرجوا la terrasse. كما كتشوفوا هنا عندنا la suite parentale. Alors la suite parentale كتجي فيها une salle de bain, bien sûr la douche italienne avec la séparation, vasque avec le miroir et WC مع البيدé. Donc la douche derrière elle est spacieuse. Puis on a un coin rangement. Le rangement il est très spacieux. Qui gère avec un miroir, le mur. Et بطبيعة الحال حتى la suite parentale كتخرج في la terrasse. Ce qui est toujours un avantage بالنسبة للضوء. Les pièces كاملين تيكونوا مضويين. دونك هنا بالنهار فريمون تيكونوا les pièces مضويين ومشمشين. هنايا تيجي un rangement في la terrasse. Ce qui est toujours un plus. الواحد عمره ما تيكون عنده زعما الرونجمون زايد. قد ما كان الرونجمون قد ما كان الواحد يقدر يخبي داكشي اللي عنده. هنا يقدر يجي ان شوفو باغ اكزومبل. جو بونس هذا il est conçu pour le chauffe-eau. ديجا كاينه لا بريز ونستالاسيون. et puis هنا يقدر يدير واحد لي زيتاجير ولا المهم لو رونجمون ديما تيكون ان بلس ان غران افونتاج. هادي لا فيو ديال لا تيراس من هنايا. et هادي la suite parentale. Donc كما كتشوفوا les chambres elles sont très spacieuses. Ou puisque la terrasse elle est communicative تيكونوا مضويين بالنهار داخله ليهم الشمس. alors كما كتشوفوا هذه ابارتمون اللي في ليطاج المساحه ديالها 157 متر كاري 3 chambres
la première chambre, la deuxième chambre et la suite parentale. دونك مرحبا بكم عندنا في البروجي ديالنا. كنا نستقبلوكم في مكتب المبيعات. بيان سور لا ريزيدونس elle est sécurisée 24 ساعة على 24 ساعة. كاينين لي كاميرا sécurité بيان سور. لو بري اللي كنقترحو عليكم هو 13500 le mètre carré. Donc pour plus d'informations كاين لكم تدخلوا عندنا في الموقع ديالنا اللي هو sansquarealmaz.ma ويمكن لكم تتصلوا بنا على نيميرو التليفون ديالنا، ادريس ايميل، فيسبوك اي انستغرام. حنا راه الاشاره ديالكم